مع اقتراب موعد زفافه من ابتسام باطمة، فؤاد قبيب يبكي بسبب طليقته التونسية نجلاء غرس الله. إليكم التفاصيل، فتابعوا الفيديو إلى آخره. فقد نشر الشاب المغربي الشهير فؤاد قبيبو تدوينة عبر خاصية ستوري على حسابه الخاص بتطبيق الإنستغرام، عبر فيها عن فرحته العارمة وبالدموع لأنه تمكن من جمع ابنته الكبرى وولده سلطان مع بعضهما على سرير نوم واحد، وذلك بعد طلاقه من التونسية نجلاء غرس الله مؤخراً. كما أكد فؤاد بأنه لم يكن يستطيع فعل ذلك أثناء زواجه من التونسية نجلاء أم ابنه سلطان. وقد كتب فؤاد في تدوينته: البارح حققت واحد الأمنية اللي تقدر تبان لكم سهلة ولكن كانت صعبة بالنسبة لي. قدرت نجمع سلطان وعنبر ولادي من بعد 4 سنين في فراش واحد، هما ناعسين وأنا كنبكي بالشهقة. كما عمل فؤاد على طلب المسامحة من ابنته البكر عنبر، حيث قال: كنطلب من بنتي السماحة حيث ما كانتش عندي محل من الإعراف في حياتها، فين باها الخاص يكون معاها في لحظات الفرح والضعف. وتابع قائلا: أنا كندير جهدي كامل باش ولادي يكونوا مزيانين وما نحش براسي ظالم حيث الدنيا فانية، والناس اللي كتقول لي رجع لمراتك حتى مش ما كيهرب من دار العرس. كما شكرت على حسن تربيتها لابنته. ومن جهتها نشرت طليقته نجلاء مجموعة من المحادثات لها رفقة عنبر ابنة فؤاد من الزوجة الأولى، وفيها عبارات حب متبادل بين الابنة وزوجة الأب.